باهي، مش خايب على par rapport القبل، باهي برشا. يعطيهم الصحة برجولية، عجبني الماتش كامل، برافو عليهم، كبسوا رواحهم المرة ذي. ماتش هايل باهي تعرفون، لعبوا بالباهي الاولاد. والله يعطيهم الصحة، لعبوا بجرينتا وماتش مش normal. عمل مجهود كبير ياسر، فاهم اللي ثم الجمهور قاعد يستنى فيه، فهمت، يحب يعطي نتيجة. أداء رائع، ما نجموش نطلب أكثر من هكاك. ممتاز، يتسمى خاطر نلعبوا مع équipe كبيرة، فهمتني؟ يتسمى أداء مزيان برشا أن وصلنا للتعادل، وعملت رأي effort معناتها مزيان في الطرح. والله يعطيهم الصحة، لعبوا بالباهي و ça va، تعدى ماتش ça va. كوروا رجال، كوروا مليح، وإن شاء الله يعملوا ما خير في ماتشات الجايين. والله لعبوا رجال، عملوا اللي لازم يعملوه، يعطيهم الصحة، عملوا طرح مزيان، إن شاء الله يكملوا هكاك. الحمد لله ما نجموا، حتى كنا نجموا نقلعوا 3 points، juste خسارة ما مشيتش معانا وكهو، وما ان شاء الله اللي قدام خير. partie تعديت حلوة برشا، تونس باهيه تعديت، قدمت ما عندها. بيحاول الله يربح على اللاعب اللي لعبوه قلب ورب، يربح بحاول الله. نربحه، حطه في قلوبنا ونعمل شوية جرينتا نربحه. استراليا منتخب مش كبير برشا، معناها بالطرح اللي عملناه ضد الدنمارك نجموا نربحوها استراليا. ان شاء الله نربحوا. لا لا، الماتش نتاع استراليا في الجيب ان شاء الله. والله ننتظر في حاجة مزيانه وان شاء الله تربح تونس. ان شاء الله يربحوا، يلعبوا بجرينتا يربحوا اسمه استراليا. بالطبيعة ان شاء الله مربوحه. ونتصور تربحوا استراليا يكون اسهل شوية ومربوحه ان شاء الله. نجموا نعملوا حاجة قلت ربي contre استراليا، ما تعرفش عليها زاد contre فرنسا، راما هي قوية فرنسا تنجم تربحنا حتى ب6 7، تعرفش عليها. والله إن شاء الله الأغلبية تعادل يمكن كالعادة وكهو. 2-1. score واحد شيء ستين نتعداو نحن. كان سهل ربي 2-0 2-1، ايه تونس بالطبيعة. score يمكن 2-0 لتونس، 3-0 حاجة كيما هكا. 1-0. أنا نقول 2-1 لتونس. 2-1، 2-1 هكا، أعطيهم الآخرين يسجلوا 1 واحنا نسجلوا 2. 3 بشيء، وأقل من 3 بشيء هما رابحين. 1-1 ولا 0-0. والله نتوقع 2 بليش لتونس تروح استراليا. 2-3 ان شاء الله تسجل اكثر عدد من الاهداف. 6 بليش ان شاء الله، والله 6 بليش قدام الناس الكل زاد. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.